شنيا؟ هو حق مسكر له فمه. برسم ميمتك عندي سؤال. سكر فمك. تي سؤال واحد. قلت لك سكر فمك. برسم ميمتك ايش باش تعمل؟ تسكر فيا؟ فمك. كي حافظ كان سكر فمك، هاي سكت خويا. ريتو دليل اللي في داركم، العز اللي مسنس تعيش فيه لهنا باش تنساه. شنو اما دليل؟ نرقدوا بالخلاف احنا في دار. هو ذا الهم ذا. العبد ولله عندي شهرين ونص ما رقدتش انا تو. اسمعني، انت ظاهر فيك باش تعبني برشا. اعطيني numéro امك خليني نطلب فدية. بدي يحشم على روحك، قالوا numéro امك. قلت لك اعطيني ال numéro. يا ودي والله كي تعيط والله لا تاخذ، نعطيك numéro بابا كنت تحب. من مصدق هذه؟ اعطيني خويا حتى numéro عمتك خلينا نخدم، اعطيني خلينا نخدم خدمة. 0039 اتصل بينا زائد مصاريف الشحن. والله مروحة الدار ذي. الو. الو، شكون معاي؟ ما شكونش معاك، في ديك 24 ساعة من هنا الغدوة ما تجيبليش مليار ولدك نصفر له بروح. شنو ما مليار؟ خليها عندك لا يرد ولا يفكر بيه. ياك مضام وحالتك حليلة أكثر مني أنت. كيفاش نحكي لك؟ قلت لك عندي شهرين ونص ما رقدتش بابا. لم لم روحك برا، روح برا. الله يرحم والديك. برا ينام بو الخدمة.